السلام عليكم، اهلا وسهلا المتابعين ديالي، ان شاء الله تكونوا بتمام الصحة. جولة جديدة، فيديو جديد من بي. اليوم غادي يكون الفيديو شوية طويل وفيه الميزات، فيه تخفيضات. المهم غادي تتابعوا معايا وغادي نكتشفوا جميع اشنو كاين جديد عند بيم. المهم كيف ما كتشوفوا بديت من ديك البلاصة اللي كيكونوا فيها الحوايج او المواعن ديال الكوزينة. لقيت مازال عندهم هذاك الشيء اللي كان اكثرية الاسبوع اللي فات، يعني الجمعة اللي فاتت، ويعني وباقي الثمن هو هو، لان كنبقى لهم في stock. وانتم كتعرفوا بيم، يعني حتى كيساليو الحاجة، حتى كتسالى من stock صافي، ديك الساعة ما كتبقاش كيجيبوا عاود حاجة اخرى، ولكن جابوا حاجات اخرين جدادين، نتوما غادي تشوفوا معايا. كاين هاد الشبيكات هادو، هاد الزرابي كانوا الاسبوع اللي فات كيف ما قلنا في الفيديو اللي فايت، كانوا هنايا. الثمن ديالهم ديال الصغارين هو هذا اللي هو 320 درهم، والكبارين 500 درهم. المهم فاصلة شي حاجة هكذا مبقيتش ثابتة. وهنايا الزيت 5 يترو بالثمن ديال 97 درهم، 5 يترو. كاينه محلات اخرين اللي زادوا في الاثمنه ديال الزيت، هنايا في بيم باقي ثمن هو هو. كاينه هاد البونجات ديال الفراش، صراحة مزيونين. واحد صاحبتي دات وحده نبنه، لان هادو ديال واحد ب1200 درهم. كاين هاد برومو ديال هاد الصابون ديال القشوع، عاملين جوج بالثمن ديال 19 درهم، جوج ديال وحده فيها 75 مليلتر وحده فيها يترو. كاينه هاد الصابون ديال لابادوره اولا ديال الماكينة، حتى هو كذلك بثمن مناسب. جابي الباقي بديك الثمن اللي كانت هادي شحال باقي فيها 2 يترو ونص، هاديك ب 9 دراهم فاصلة 90 فرانك. هاد سانيكروا صراحة كتنقى اقتصادية والريحة فيها كتحمق. صغيرة هاديك الثمن ديالها ب11 دراهم، والكبيرة انا نوريكم الثمن ديالها، لا 8 دراهم و50 ديال اليترو، عامله 8 دراهم فاصلة 50 فرانك هذيك اللي فيها يترو. والقرعه الكبيرة عاملين لها 32 درهم، فيها 2 يترو. ولكن الصراحة عرفتي كيرغوي كيخلي الريحة غزاله، يعني ما تحتاجش تزيد معاه شي حاجة اخرى، غير هو وصافي. كيخلي الريحة في الدار كتحمق. شوف هنايا عاملين هذا الثمن مزيون في هذا سميتو، في هذا الفينو هذا. شفتو 47 درهم. كاينه هذا عاوتاني ب41 درهم. هذا الدقيق اللي هو عادي ديال العجين كيف ما عارفين، الثمن ديالو يعني ما تزادش، 5 كيلو عامله ب19 درهم، مع 10 عامله ب37 درهم. هنا السكر صراحة عندهم الثمن مناسب، ما كيطلعش هذه مده هو بهذا الثمن هذا. كاين هذا السكر هذا ديال الشاي اولا ديال القهوة اللي هو 5 دراهم فاصلة 50 فرانك، يعني فيه كيلو. هادو بجوج بيهم يعني نفس الثمن. كاين هذا ديال القالب، السكر ديال القالب كاين بزاف الناس كيعجبهم اتاي بالسكر ديال القالب، عامل 11 درهم فاصلة 70 فرانك، فيه 2 كيلو. وكاين هذا اللي هو سنيده. صراحة مزيون، عامل الثمن ديالو 2 كيلو 9 دراهم 70 فرنك، ما كاملاش 10 دراهم. هنايا الحليب بطبيعة الحال عارفين الاثمنه ديال الحليب. هذا المعقم، يعني اللي كيستعمل، حيت كاينه بزاف الناس ما كيقدروش يستعملوا الحليب العادي، بالخصوص الناس اللي عندهم les gaz. المهم كاين الاثمنه كتختلف وماركات بطبيعة الحال معروفين. كاين هذا عامل ليترو 9 دراهم 90 فرانك، قول 10 دراهم. كاين هاد كاشير، هادي صراحة مزيونة. هادو اللي هنا فوق كاملين مزيونين، لان كل مرة كتاخد حاجة مبدلة. الاثمنه ديالها كيف ما كتشوفوا الاثمنه اللي هي مناسبة، كاين 5 دراهم، كاين ديال 10 دراهم، كاين 7 دراهم، كل واحد المهم الواحد كل مرة ياخد حاجة. شفتوا هذيك الصغيرة عاملة غير 5 دراهم، هاد الكبيرة هادي 11 دراهم 50 فرنك. كاينه الجبن، المهم على حسب تينا واش بغيتي تاخد، ولكن نتوما عارفين هذا الثمن ديالو. هذيك الطرونشات هيدا صغارين كيكون 12 دراهم، 11 دراهم. كاينه هاد كاشير مزيونه البنات كتحمق. كاينه هاد la dinde fumée، كاينه مهم كيسو ديال بوكاديوسا ولا ديال الساندويتشات بحال اللي كنقولوا حنايا. كاينه هاد الجبن هذا عاوتاني معروف عام 62 درهم. كاينه هاد المهم الانواع ديال الاجبان. كاينه هادي، كاين عندهم هنا هاد الجبن هذا اللي في هاد الشبيكه بحال الجبن العربي البنات، عامل 16 دراهم. صراحة كمية زعما لا باس بها، يعني تبقى لكم مده. المهم عامل بحال الجبن العربي اللي كيكون في طنجة، اللي كيعرف، المهم اللي كيكون عند جبالة بصفة عامة، طنجة، تطوان، الشاون. وهنا صراحة الثمن ديال زيت العود عاود طلع، لأن جبرت هنايا كنت كنديها ب73 درهم، دابا 81 درهم ديك الوزانية. المهم بالنسبة للنوتيلا نتوما عارفين الثمن ديالها، ولكن زادوا فيها حتى هي، لان انا كنت كناخذ هذيك ديال 300 درهم غير ب63 درهم اللي فيها 300 غرام، دابا زادوا فيها، نتوما شفتوا 74 درهم عامله، تقريبا 10 دراهم زادوا فيها وزيادة. ولكن ماشي غير هنايا، يعني حتى في بلايص اخرين. وهنا بطبيعة الحال كوفيتيريا، يعني الاثمنه مناسبة كتبقى، وكل واحد شنو كيعجبو. بالنسبة للاخت اللي كانت سقساتني في واحد الفيديو على ديك الصابون هذا اللي بان دابا في الفيديو، الثمن ديالو بشحال؟ 6 كيلو عامل 89 درهم 6 كيلو، ولكن ديك ابيسيل كيكون فيه 9 كيلو الثمن ديالو اللي هو 110 دراهم. والصراحة كيدي لك مده، وكيف ما قلت في الفيديو اللي فات هما زادوا فيه واحد الميزة اللي هي مزيونه، زادوا فيه واحد الحبيبات هكذا زورق، هما كانوا déjà فيه واحد الحبيبات اخرين ولكن زادوا. دابا عرفتي فاش كتعمل الحوايج اللي هما بويض هيدا فيهم شي طوابع ولا مانشات بحال اللي كنقولوا هنايا، عرفتي ما كتحتاجش اللي كيخرج الحوايج كيشعلوا، وتا الريحة فيه فنيونه. هي هذه ديك الزربيه اللي هي كبيرة عامله 600 درهم ماشي 55 فرنك يعني. 60,000 فرانك عاملين ديك الزربيات. نتوما عارفين دابا الزربيات قليل اللي كيقدر، ماشي اللي كيقدر، يعني اللي كيستعملهم اكثرية الناس هكذا اللي عندهم العور فيهم الحساسية ولا. هادي مزيونه، هادي ديال المواعن شبيكه هكذا، الثمن ديالها 35 درهم. كاينين هادو ولكن شحال هما هنايا. كاين هاد البانطوفات البنات مزيونين تا هما الثمن ديالهم 20 درهم. بالنسبة للحليب هكذا كاين اللي كياخد يعني كمية اللي هي كبيرة وكتبقى لوحة مده. المهم الثمن انا صراحة كيجيني الثمن يعني شوية طالع. سيليلاك هذا مزيون 30 درهم. حليب نيدو يعني صراحة الثمن ديالو زاد بزاف. وهنايا بطبيعة الحال هذا سكسو الدقيق العادي اللي هو الفرص يعني سميده. جابوا هاد النوع ديال البوطه ديال الحوت فيها 2 كيلو، الثمن ديالها ب104.90 فرانك، 105 درهم نقول، فيها كيلو 800. وهنايا هذا الثمن ديالو كيبقى هو هادي مده الثمن ديالو ما كيزيدش يعني. وهنايا كيكيس برينغيز، المهم سقاطه ديال العيال صغارين وحتى الناس كبار بطبيعة الحال كلشي كياكل سقاطه. برينغيز عندهم هنايا تقريبا فحال الثمن اخر، ماشي تقريبا هو الثمن اللي كنجبرو على برا كنجبروه هنايا. وسقاطه هيداك حتى هي يعني ما نقولكش يعني شي ثمن عندهم رخيص هنايا ديال سقاطه. كان الفيديو ديالنا هو هذا، من كل فن طرف، ياك مع السلامة.